عفوا بس ما حدا اتصل فيني من عندكم. ايه مشان الاعلان تبع النادي الرياضي. انا لبنى، لبنى خريجة معهد اعداد رياضي. كيف؟ اتصلوا فيكم من قبل شي 20 وحدة؟ طيب ماشي ماشي، شكرا كثير، يعطيك العافية. ما في امل. مرحبا صبايا. اهلين نسومة. يلا قربوا تغدوا، جايبت لكم معي وجبات ستيك غير شكل. لك تقبشي قلبي يا نسومة، تقولي قاعدة بقلبي. يلا نور. لا تغدوا انتوا، انا مو جعبالي. تغديتي قبل ما اجي؟ لا بس مو ناوية اتغدى. وليش بقى؟ عاملة اضراب عن الطعام؟ هيك شيء. لك شبكي نور، شو قصتك؟ احتياطات امنية مشان موعدي مع وسيم. دخيلك انا قايمة جيب السكاكين وشوك. شو؟ ايوه شو يعني؟ حبيبتي أنا اليوم قررت أتحدى القدر، لأنه دائماً عم بيوقف بوشي أنا ووسيم، فلشوف مين رح يغلب، أنا ولا هو؟ شو؟ طيب الغدا شو دخله بهيك قصة؟ حبيبتي حظي وبعرفه، بخاف آكل من هون قوم أتسمم ويصير بدي غسيل معدة. خلص لا تاكلي أكل جاهز، قومي سخني من طبخة امبارح. لا هلا بهب الغاز بوشي. طيب افتحي علبة طون. بخاف يكون ملعوب مدة صلاحيتها. تصطفلي لا تاكلي، تشربي كولا؟ لا هلا بتشردق. منيح اللي موعدك مع وسيم اليوم مو بكره، شو كنتي عملتي؟ كنت علقت سيروم. يا ستي ان شاء الله، ان شاء الله بيكون بيستاهل كل هالتضحيات الجسيمة اللي عم تقدميها. شو هي شو هي جسيمة؟ حبيت هلا الكلمة، منين جايبتيها؟ لك سمعتها بالاخبار. يلا رح موت من جوعي انا، ما عاد فيني. هاتي كولا.